حنان روان. شنو المفاجأة؟ لحظة. سلام، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم جينا ب vlog وايد حلو، بس قبل لا اقول لكم عن شنو ال vlog لا تنسون تشتركون في قناتنا، واللي مشترك خليه ينشر قناتنا. المهم اليوم شنو vlog نا؟ في مفاجأة وايد حلوة. طبعا هالشيء انا عمري ما توقعت راح يصير، لان مثلا لما تشوفين يعني وتشوفون واحد مثلا في طبع او في شيء بس وايد وايد قوي الشيء، فردة فعله تكون وايد قوية، بس بعدين يتغلب على هالشيء. كل هذا عشان ما ابي اقول شنو الشيء. تحسين انه صعب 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 يتغير هالشخص. صعب هذا اي صعب يتغير هالشخص، بس تكتشفون بعدين بين يوم وليلة تغير من الله، بس ما تدرون شلون. انزين، فيمكن روان لها شوية يعني يد في الموضوع، يمكن. ها روان؟ يمكن. زين، الحين بقول لكم، بوريكم شنو المفاجأة، ما راح اقول لكم، بوريكم على طول المفاجأة. Okay؟ يلا تعالوا. المفاجأة عن حنان. حنان اول شيء قبل المفاجأة شنو؟ سلامات حنان. الله يسلمك. شوفوا لافة ايدها. اي حنان مسكينة، فيها رضة. كنت تكتبوا لها سلامات ما تشوفين شعر، بس قولي لنا من شنو رضة؟ كنت قاعدة أركض لأن بابا قال لي روحي جيبي أغراضي من فوق، ولا إيدي تطق بالطاولة حيل. شلون إيدي تطق بالطاولة حيل؟ وأنا قولوا لي سلامات، قولوا لي ريولي تو انعكبت. انعكبت؟ بس حنان احنا وديناها الطبيب وما صورنا، لأن بنفس اليوم هم فرح كانت متعورة، طاق راسها بالباب، صعرورة هالكبر طالع بوجهها. يا باي صدق كان يومها حوادث، فما قدرت اصور حنان، وفرح صعرورة براسها وحنون بيدها، فما صراحة ما كان في مجال اصور. وبوبو بريوله الحين ما يقدر يمشي. اي بوبو مسكين. سلامات، كتبوا حق بوبو سلامات، كتبوا له سلامات بوبو سلامات. المهم شنو المفاجأة يا حنان؟ ورينا حنان. روان. شنو المفاجأة؟ ما تبيني. ها. اوه حنان شايله توتي شلون؟ اللي ضايفيني بسناب يدرون ان انا ما اخاف منها ترى. صدق؟ زين شلون تغلبتي على خوفك من توتي؟ نمت قمت ولا اروح اجيسها بس. بس؟ كذي قعدتي من النوم قلتي لا انا خلاص ما اخاف من القطاوه؟ اي. وش كثر صرختي عليها قبل؟ وش كثر صرختي؟ امبي انتم ما شفتوا ما صوروا وانا قاعدة ابكي انهيار يعني. بس الحين لا هي خوش وحده والله. شفتي؟ انزين الحين ما دام هي خوش وحده ايش رايك؟ اروح اشتري قطوه. شوفوا تبون نشتري لها قطوه؟ اتوقع كلكم تبون نشتري لها قطوه. راح اشتري قطوه، بس هذه روح لازم تهتمين فيها، نفس روان ديرين بالك عليها. ادري ترى لازم تهتمين بكلها، تهتمين بنظافتها، اظافرها تروحين تودينها يقصون اظافرها، شعرها. ترى اذا ما اهتميتي وشرينا قطوه وما اهتميتي فيها راح نعرضها للتبني، انا قاعد اقول لك. لانه حرام. روان تاخذها. لا والله. ايوه هي قطوتك مو قطوه روان. بس اذا ما قدرت عليها روان تاخذها. لا لا. وليش ما تقدرين عليها؟ اقدر، بس يعني اذا ما قدرت. اي قصدك ما تقدرين تهتمين. اول مرة اجي ظفرها. اي هي شنو؟ هي تبي قطو نفس توتي، مؤدبة هادية خلوقه. هذه وين حصلها هذه؟ شمختني. شمختك؟ شمختك ها؟ وين نحصل وحده هادية؟ مده طويلة. وين نحصل وحده هادية ورقيقه شلون؟ تربيتي ماكو نفسها. ماكو نفسها تربيتك؟ ما شاء الله ما شاء الله. اي حلوة عجبتني. هي شنو قصدها يعني؟ انا ما اعرف اربي ما ادري الظاهر. ما ادري هي بنتكم هي ولا شنو؟ نعم؟ بنتي تعبت عليها، كل يوم اقوم الصبح واكلها اكل. لا والله هذه بنتك؟ يعني اذا امي كل يوم قامت وكلتك اكل، يعني انت بنتها، بس يعني امي مو كل يوم تقوم توكلك اكل. يعني غلط. لا. المهم مدام هي حنان تغلبت على خوفها، احنا نبي نشجعها وما نبيها ترد تخاف. وعندنا وايد اشياء حق المستقبل مخططينها لهم، فنبيها تتعود على الحيوانات، ضروري تتعود على الحيوانات. فخلنا نوديها الحين تختار لها قطوه وياكم. قطوه حيوانات خلتها اي ما انت اذا تعودتي على القطوه خلاص حيوانات ثانية راح يصير الا الطيور. كل الحيوانات okay، بس الطيور. بس الطيور. الطيور انا اخاف منه اكثر شيء. اي يعني ما تخاف من الاسد. اي ما تخاف من الاسد. يلا تعالوا ويانا خل نروح السوق ونشتري. الله، شنو قاعد تلعب فيه؟ اوه توتي، توتي قاعد تلحق الكرة، فنروح جايبه الكرة وتوتي تلحقها. وينها؟ وينها؟ اوه ترى توتي ام. اي ندري توتي ام. بسم الله. كاهي. اوه شوفوا حنان صارت ما تخاف، تقعد كذي عادي relax. لا صدق حنان متطورة. ما يخرع. ما يخرع؟ يعني كل اللي يخافون من القطاوة شو تقولين لهم؟ لا عادي لا تخافون، بس اذا يعني القطوة يعني صدق تخرع خافوا. ها شلون كذي؟ شلون كذي؟ ها حنان وصلنا سوق الحمام. متصرقعة عبالي بس قطاوة، أول مرة أي يطلع إيه. في طيور. طيور، احنا ندري في طيور بس ما قلنا لك. زين هذول شكلهم مساكين. هذول شكلهم حلوين. ايه حلوين. هذه شنو؟ بنت ولا صبي؟ في بنت في صبي. بس هذه صغيرة. شنو؟ هذه. لا لا لا. قطوة صغيرة. قاعدة أخاف من هذا. هذا بالقفص ما يطلع. شلون عيل يعني الكلب ما يسوي شيء يلعب. ها؟ تبي تشوفين القطوة هذه؟ تشوف هذه شنو، بنت ولا ولد؟ في بنت في هذا. هذه الفاتحة. رمادي؟ لا بيج ذكر. البيج ذكر. هذا رمادي في. هذا شنو؟ هذه. شوفيها يلا جيتي. بنية، بنية هذه. يلا حنان هذا محل ثاني. وين هذا الحمام؟ هذا شنو نوع هذه؟ هملايا. روان تحب القطاوة السود. هذه كم عمرها؟ هذه حلوة. ها؟ 6 شهر. هذه حلوة ترى. بس شكلها أكبر من توتي، توتي عمرها 1.5 سنة. لا شكلها أصغر. ها شفتي هذه الشقرة حنان؟ شفتها بس حسيتها وايد شيطان. لا مو وايد شيطان، هذا نثية ولا ذكر؟ ذكر؟ فيها وايد حلوة. هذه شنو؟ الله حلوة حلوة يما، والله حلوة. عجبتك؟ والله حد بس وايد صغيرة حنان. هذه شنو نوعها؟ شنو نوعها؟ ايوه ده British long hair. اي هاي نوع التوتي. British. اي British long hair. قاعد انت قاعد تحرك مصباحك؟ اي اي عبالة لعبة. شوف هذا شيطان خرب هذا طاش سوى. اي فتش المصباح. فتش المصباح. انا ايش رايك بهذه؟ امبي طقت الريال توه صرقعتني. ما سويت شيء، كان مسكينة. انا تحبك، حابتك. ظلمتيها. امسكها؟ سربة. مو اخوان. عادي جيسك؟ اوه اوه اتغشمر. مسكينة. لحظة. عصبية عصبية. الحين هي مسكتها، انت تصرخين ليش؟ انا تصرقعت. خلينا نشتريها حق حنان. اي نشتريها حق حنان. لا. ايش رايك حنان؟ بعدين يطقكم كلكم بس انا ما اطقني. راح تلعن خير توتي. اي امبي. اخذ صغيرة احسن. okay. انت متأكدة تقدرين على القطوة؟ اي. ترى اذا ما تقدرين لا تاخذين. ماما تساعدني. ماما تساعدك؟ اي. يلا كيفك؟ قررت شنو ابي. شنو قررتي؟ قررت ابي هذا الحلو. هذا؟ جميل. اوه طلعي لنا اياه، ها تشيلينه طلعينه؟ اخاف من اللي يمه بس. بسم الله توشكي ما خاف. لا يعني ببيتنا اتعود عليه وكذي. يلا شيلي. يلا شيلي يلا. ما راح تشترينه الا ما تشيلينه. لا يما شنو؟ خرمان تشيله واخذه منها. لا شيليه عادي لا تخافين يبا. شيليه عادي لا تخافين. امبي هو يطالعك انا بتمسكينه. ليش يطالعني؟ لازم يطالع. لازم يطالع. يطالع منو بشيله؟ شيله لا تخافين. ايوه ايوه يلا ها. كا شوف ها ما يبيني. حطيني. دام شلتيه عيل ناخذه نشتري لك اياه. يلا يلا الحين انت شاريته، روان شايلته ليش؟ لانه عنده اظافر وانا اخاف الصراحة. لا اظافره مو طويلة ترى. مو طويلة ما يعور baby. الحين نوديه وش اسمه؟ شيلي يلا. تبي تودونه يقصون اظافره؟ اي يلا اول شيء نوديه بعدين نشيله. هاو لازم تتعودين بعدين تقصين اظافره. اي هذا اولها. لا يلا. لا والله راح اكون خوش ام. مع الوقت مع الوقت. مع الوقت ها يلا. حبيبي. صرت تقولي له حبيبي بعد. والله هذا ولدي ترى. ها وين جايبتها؟ جايبتها عشان يعني dry wash انزين يقصون اظافره، مع إن ترى هو حيل مسالم ما يشمخ ولا شيء. شفت اظافره ولا في ظفر مو موجود ما ادري وينه. يعني وينه؟ ما تدرين ها؟ بس حلو شوفي وجهه فقير. وجهه زعلان ما ادري ليش. ما اذا بنشوف وجهه ما يبين وجهه. كله يخش وجهه. ما يبين. ما يحب الظهور الاعلامي نفس روان. ايه. وصلنا البيت، اخر شيء خذينا معانا قطو حنان الجديد، ترى وايد حلو شكله بس مو يعني مو راضي يعني. اشوف وجهه حبيبي والله عيونه زرق بعد. ايه عيونه زرق. بكذي وصلنا حق نهاية ال vlog، لا تنسون ال like وال share وال subscribe وتكتبون comment حلو تحت كذي، وعطونا اقتراحات حق اسم قطو حنان. اي لان وايد قاعد افكر بالموضوع. انزين عشان نشارككم بعدين نقول لكم شنو الاسماء اللي اقترحناها وراح نسوي قرعة. okay؟ شو نقول لهم حنون؟ bye.